الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. نعم مشركين في الكفانو أهل الدلال سانكونتو الله قد سنبا ميراني أدو شواني أدو شريمي الله قد فينكو قرآن نخونا يكي لماذا ذكر الله العنكبوت والذباب والبعوض في كتابه وانا الله قد كوخا خبارين كوي كتابين نقول كوفو بوچنوكو كوخا خبارين كوني كيني ناكين كوي كتابين نقول با الله دا آيين ينقل الله إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا الله كنت شغمنو نتالي كتو ما كنت لغنيا بعودة شوان نيايبا فما ولا فنبي فوقها أغا شوان نكام مدين كويبا ولا فنبي دونها أغا شوان نموري رخوين أكا أسر نموري رخوين ما كن فوقنيا بعودة شرين نيايبا فما فوقها ما فنبي غا شرين نكام مدين كويبا فما فوقها فسرنا قدي أو فما دونها ولا فنبي غا شرين نموري رخوين يعني قتيب فما فوقها تشري منها تفوشن ترى تشري منها فوشن ترى تشري منها أمانة التليفون يقول تشري منها اللغة أشوا نعم فأما الذين آمنوا شرود نيجتون دي مؤمنين يكو فيعلمون كمتو أنه ننتي كتالي كنجده الحق تمون يعني ده من ربهم وجري كما يجري الله كمتو ننتي أنه كلام الله nanti ketali Allah digang kamnya ni wo wala annahu min indillahi nanti ketali de ajra Allah ya bani tongunya ni wa amma alladhina kafaru amma surode ni kafiraku fa yaquluna kunyan tinji madha arada Allah bi hadha masalan Allah na manne kamuru ki shirme do shuwane do samba mirania masalan na kentali ko Qur'an ni ko yujillu bihi كثيرا فقد يشانكم كتاليا جل منافقين ويهدي به كثيرا فقد يكمل كتاليا جل مؤمنين يجل به كثيرا من المنافقين ويهدي به كثيرا من المؤمنين فقد يشانكم كتاليا جل منافقين فقد يكمل كتاليا جل مؤمنين وما يدل به إلا الفاسقين فوفو سلطة رسولة ساقل تكي تاليا مغانتا سروبة نغني الفاسقين الخارجين عن طاعة الله وطاعة رسوله كوبني غبو الله كوبني غبغو الله نيامري خالا غاندندو فاري نيامري خالا غاندندو ردي كونيا كيتالينا كونيا رغنا دي شانكوني كونيا شانكوني تكي تاليا والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. الذين يموا بينيا يقطعون ينقضون عهد الله إذا الله لا يقول لنا غرجا
ayagani al-imanu wat-tawhidu wa ta'atullahi wa ta'atu rasulihi limanan kahu tawhidu Allah nyamari kallagande fare nyamari kallagande iga kellagana na gurja igede lawdi bewtu ido Allah naka ya gurjana igede lawdi bewtu ido soron naka ya gurjana igede lawdi bewtu ime dur naka ya gurjana wa yaqtauna ma yufullagana na kutu amara Allah walla gadi nyamari bi kikem poyi an yusala nantina suni yesum kutunu Allah di nyamari nanti na sumpun celiya wa Allah bane ganka ko nga yo ken kutunu tauhid Allah kadi nyamari nanti na tauhid ke ina sunnal lemma kwa wa yusiduna fil ard yebonondi ni nyen no ko ngati sumpu kutiyenga yebonondi ni nyen no ko ngati Allah kutiyenga ulaik anda ko makan kutu bure dun ko no warde humul khasirun ko ni sere khasaran to nga fil akhirah la rakota alxaman ko ta ko ni sere perdinto ko ni sere khasaran to nga kube ni Allah gadi nyamari nanti na sumpun so ida sumpul ga ni ga kutunu kube na Allah gadi nyamari nanti ini do iki Allah na kan choliti tauhidina gido Allah na kala ga ni ga kutunu ti musyrika ko nga ko ni sere khasaran to nga fil akhirati la ranakum nanti sirime يعني إن البعودة تهيا ما جاءت وإذا ما شبعت ماتت سرمي ولا وإذا ما سمنت ماتت سرمي أي بريني نتغدون لنغايا خاقا كتوتان هكالا أو هذا مرة من منافق كافر كان كلنا يعني الله نو والله يا ما قام بقدنا يا كجارة كفشخن أن يأتي نقبي عليه إن الموت يأتي بغتة أن يأتي نكني كلنيا كريكو أكاب كنا فقدنا المرتي أجاتا فشخن سيرمي ناتو جولنغال درينا هذا كتوتا هذا فقدتا كلا أو منافق كافر كانوا كمينيا كافر كانوا فقدتا أنت أقول سيرة بركانا تنكني عليه بني دفو kali ya fa kali ko ranya fa kala ga ko to kullu de Allah da tuna asra je no ko asra ja na asra je wale na keni tal ko ranya كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون كيف تكفرون خفوا من مغني خفوا كافرهم الله ده كيف تكفرون بالله من مغني كافرهم الله ده وكنتم أمواتا يفرون يخيا خفرون o fa ba da ma to be asre bakamane dore dore prenyate wala adam rem mu ko tere bakamane almaniyu mani prenyate o kuntum amwatan furunya ni khala anga ni maninga am fa ba falli ko ten no nga furenya nyanga yani fa ahyakum allah ri naqdirandi nakhariti dunaya يعني في الدنيا يعني بالحياة الكبرى ما كان الله لا يجينا نمبرانجي ثم يميتكم أنا ريخا خدي أنا خكري يعني خبي مفلي خدي أنا ري أنا خكري ثم يحييكم كلم فلي ونجي أنا خبرانجي خدي كلم فلي برينا كلم فلي ونجي أنا خبرانجي خدي بعد الموت كلم فلي ثم إليه ترجعون هذا نقول كلام فلي خشاعني كتلايا خشاعني كتل ننتي الله جمعة للجزاء والحساب تجاندن دو كروسين دين الله نكا كروسي تقولون أنا كتوجتيا إن خيرا فخير وإن شرا فشر هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء
فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. هو الذي الله نتونك كيبه خلق لكم ما أجد فنشو شتاق خاكونا دمرين مدنا في الأرض كيغا نيكي نغونا جميعا أشو فوفوغا نيكي الله راشو تاقا هدمرين من يالا كودو هدمرين من ندو من نفاتي كيكي الله تاقا هدمرين من يالا هدمرين من غانتي نيكي الله نكيكي قلو نباكنونا خشو كي الله تاقا هدمرين من يالا هدمرين من غانتي الله نخشو كي أنو رمبرو خانا باكنونا شانوكو fofu shwa la da su kira da maran nan yana nga imun na fanda nga kuwa kende ko inanti halal yani lashli haram ni far'un min al halal huwa al asl wal haram far'un min al halal fawati khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fofu ga ni kin wala da su kira akuna da maran mo da su خلق كل ذلك لأجلكم الله ده كوشو تكا خلقنا دمرمو سبب نيادا نغو كي تنتفعون بها في حياتكم كودو خنا دومو نفاتي فوفو غاني يكينو خنا دومو نفاتيا خبران تاخو كينو خنا فوفو غاني يكينو يتوكو الله ده شترا هدمرمو نفانيا دا نغو يكيني الله تكا هدمرمو نفانيا دا نغو hadamaren men nganta dire ne tala ni nyeke gunu bakano hadamaren nganta be ala na kikamuro na gunu bakano nyeta na ngore ne ke nyi batte ngado ki nyi ganta bana kamuta na ngore ne ke kamu batte ngado ko ke kamu ganta bana nyi be allah ku te gam nyanga kamma abada kamu be allah ku te gam nyanga wure abada donc ko ke nyi ru ke kamu ala re ta kushu ta yani hadamaren mun nyada nga huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi جميعا ثم استوى إلى السماء يعني أيقو نيني نانتجي كمون كانيا كمون بنا يامبامبي نيني كانيا أما وري ثم استوى إلى السماء استوى إلى أوراني كما نقول كلا ودي نانكر خرندي إلى السماء كتكمون كايا أمك السماء مفرد يعني كوا خاور يعني جمع مفرد يعني ناوران جمع ثم استوى إلى السماء فسواهن فخلقهن وسواهن وجعلهن سبع سماوات الله رينا كرهن ديكاتكمنا فسواهن على كمو كرغا نا نيروندي نا تاغا نانيا سبع سماوات كمفوتونيا ada jamu uliti mama jamu uliti ada nya kampotonyer wo akenna la بكل شيء عليم الله نتوانا كيفون شوشوا كنتم قلايا الله دني نيكي تغا في يومين بيتو في الليل الأحد والاثنين الأحد دو تنين الله دني نيكي تغا بيتو في الليل الأحد دو تنين ada nyen nukudu fodin taga bito fili kalatan do araba fi arba'ati ayyamin sawa'an للسائلين ينكلي نقول فولين تجد بيتو نغاتيا كموكي تجد بيتو فيليا الخمساندو الجمعة كموكي أمفون ينينا دين كويا كاينينا تجد بيتو نغاتي كمون تجد بيتو فيل ينين تجد الحديندو تنيني ينين نقول فولين تجد ثلاثاندو عربا كمون تجد الخمساندو الجمعة hakkamun pana yamboy yin kani kwa yin yake dakani hakkamun pana yamboy wal arda ba'da zalika daha kendo ko inanti yake boy kamun boy falle aya mafhum kendre arino fa ba adama taga aljumal la khasran aljumal la khasra adu fa ba adama taga kenya ya awa duna gana ni gilla aljumal ko ta la khasran duna gana ni jille adilli aljuman ko ta ya la khasram girenga akati ke ba do fa ba da mataga de ti duna jilli kenya ya juman ko ta na jilli kenya ya itanga na daba ni koroshi awa juman ko ta
yige enta gaba de isikke nyana ngaba peut-être maduna gilalen ki jaga dabani no fotu o ku wanta kentu jaga ha dabani no fotu o ku wanta kentu na ado fa bana mataka jumal la sarangire nyaya wo fa bada ma addori kutteke amotundo kutteke adi temerendo kayendo gellen taka bakete nya amma waranga ni koren kuta ikalla hadamare mandai ko languta akalla jaka hadamare mente menya ni temere nga jaka na hadamare me asun kirenya ni temere nga ha هو بكل شيء عليم نعم لكن وهو الله بكل شيء عليم الله نتوانا نكفون شوا كنتم مقلايا نعم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وإذ برنسنا يا محمد بمعنى واذكر إذ برنسنا يا محمد قال ربك للملائكة أنك منغت الملائكة نندنا إني جائل في الأرض خليفة نكي نشوخ دانا يغسرنا نورني نكي نكو نشوخ دانا يغني تشوخ دانا هم الرسل والأنبياء والعلماء ما تيجي كواني خلفاء الله على الأرض النبي يمو شفار توانو نانتكواني خلفاء الله في الأرض يغني قاتي يعني أفا آدم الله ندو أفا آدم يا قتي إني زائل خليفة في الأرض نشوخين دانا يغسرنا ناروني يكينو خنا كن شوخين دانا ayan chokin di jinne ni palle jinne ni nyani nyeki ya wudu no filisine yani Allah rina adamare mun taga na kun jinne ni halaki na jinne ni tanani taga yani Allah ki inni galu khalifa qalu malaika min talla danna atajalu fiha man in kama anke matagandini na anga nyungundi ni nyenno ko nga yemme de yufsidu aga bonondi ni fiya nyenno ko nga ويسفك الدماء إقامة فرن لغن إقامة فرن يقوتي كريم دندو جوجين دينا ويسفك الدماء بالجرح والقتل إقامة فرن يقوتي كريم دندو جوجين دينا أنتن تنكين يتغنى نارون ينلغو شروبين إقا يفسد فيها إقا قول برين دبرني ينلغو ويسفك الدماء إقامة فرن لغن إقامة فرن يقو بالجرح والقتل ملايكا نو ide ke digame ko Allah danga yani yiti eti Allah aga ti foto kana naro ni yake no nga ide ke mullin ko gundo nyande ita Allah ko ni to foto kana kenkenga agantu to ko yakenke ante foto kana khamene yani agam poshoya Allah ante foto kana agantu to ya ante foto kana agam poshoya ide ke digame ko gundo nyaya ide manne ko banga yenga إتي أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نقدس بحمدك نسبح بحمدك وكفايك كلي ويسبحان الله يكون أنك الله دنا ويانك الله تيغنا ونقدس لك odo du solondi anke ngalla bani pedana odo du solondi no du khalasi anke ngalla bani ada wonanke ntay ko wonanke ngalla bataya wurondo kiyentu malaika nunga bimana يعني ولا بكا ورندو كينشو لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ملائكة نونيكيا يتو كوفايك نسبح بحمدك ونقدس لك ويسبحان الله يكوني ويانكن الله تيغنا ويانكنون دي ويدو شنون دي نندنا ويانكن الله ويانكنون دي بكا فومبي اندغان تخوا ملائكة نو يدكيكو بانغا ينياي كوا يدكيكو بانغا ينياي khayra mulli ko gundo nanti Allah ko niu aga ti tege foto na ro ni ce kama
لا يخلق شيء أفضل منا ولا أعلم منا أنت فوقني تغنى أغام فوشو يخوني أنت فوقني تغنى أغام توينتو يخوني ونقدس لك قال الله كي ملائكة نقول إني أعلم ما لا تعلمون إن شاء الله نفوتو خدام تكينتو لكن يكي تغنى خدام إن شاء الله نتو إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. نعم ساسا الله فغم لنا examen passé الله فغم لنا examen passé e xalke bagandi kacetin na magawtu آدم الأسماء كلها الله دا آدم رغنا تويندي تغني تشوا الله دا آدم رغنا تويندي تغني تشوا نعم تويندي تغني تشوا يعني الناس الله دا آدم تويندي تغني تشوا الله دا آدم تويندي تغني تشوا فوفو هذا مرمن يا خنغا والله الله دا شتوا غونتين آدم يعني يغني الله دا آدم تويندي تغني تشوا ملائكة نكو تغني آدم يشوف يكون يمدورون تنين تغني هذا جبريل موكل بالوحي وهذا إسرافيل موكل بالنفخة في السور وهذا ميكائيل موكل يعني بوجن الأرجاخ والأمطار وهذا ملك الموت موكل يعني بقبض الأرواح وهذا رضوان خازن الجنان وهذا مالك خازن النار جبريل كان يأديش وبعد ما بيشو تقولكوا باني يكون يمدلون قدم يتقول وعلم آدم الأسماء كلها ننتي هذا مرة من يأخذ فوفو ولا أو فبعد ما يشو تقول ونغاتي وعلم آدم الأسماء كلها يعني هذا مرة من قدوم من فرنتي فوفو شوا وفبعد ما يشو تقول ننتي هذا قدر كني جنيا شرين يعني كي وهذا القدوم يدي وهذا قدوم وهذا سيف وهذا سكين وهذا الإيجان بني القدر جنيه الله دا شترونكو بما وفبا آدم دانا يعني دا شترونكو وفبا آدم ناتوين آدم يبريديا يعني وعلم آدم الأسماء كلها ثم أردهم على الملائكة أديرا غني بريزنت الملائكة نونا هذا تليفوني كوكو الملائكة نونا أتي الملائكة نوكو دانا أنبئوني بأسماء هؤلاء خدين كباري كتغني نغا كتغيفوني كنو خدين كباري تغني نغا خدين كباري خيمي تغني نغا خدين كيمني تغني تو هذا ما عندي تغني كو مدام كني جبريل موكل بالوحي كني إسرافيل موكل بالنفخة في السور كني ميكائيل موكل بكيل الأرزاق والأمطار كني رضوان خازن الجنان كني مالك خازن النيران يكون من تنتقل كني ملك الموت موكل بقبض الأرواح ولا فوفو هذا مرنا يا خنغا ولا الله لا تتقون تيندي وفبا آدم يا ولا تجيفوش الله لا تقدونا دا تتقون تيندي وفبا آدم يا كم فلا دي جوني ملائكة نموري أتي أنبئوني بأسماء هؤلاء قد كنت تغني قد كبار كنت تغني نبا انكتو نعم إن كنتم صادقين يلي تمونتو غنا خير خنا لك كده كده يلي تمونتو غنا خير شو قد كبار كنت تغني إذا ما نيكو إمتى الله أنت فوتكنا أغانتو ينكي كونا يا با إمتى الله أنت فوتكنا أغانتو ينكي كونا با يلي تمونتو غنا قد كنت تغني كوني مو با نعم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
tampile do karago 25 marra o fa wala mo to na qur'an tampile do tani kradiya na drena malaika ngo ko ri to ko ko ke tari me duru ko ri me to ko ndan to me to ko nintu sakati baramado gine do ka fado labo do benno do yude do labo i kun to ni tuba i kun ngoni ko fatiyo i to ni tu to ni tu qalu malaika min ti alla dana subhanaka anke ngalla senne ni ko yi senna ko ngandanga ko yi la ilma lana to agun to ku danga mene illa ma allamtana maganta ngado tu indi cedia anga mo tu indi fumbe ken to agun to danga ko yi innaka antal alimul hakim anke ngalla ni tuana nganya ni fin tuana nga al hakim huwa alladhi yadau kull shay'in mawdi'ahu hakimun nikia sirede anga follo no ko daga kawrono nga ken kama nyato ni hakim na follo dingira daga kawrono kinin hakim ana follo no wanga kawrono an bati hakim hakim ko donc Allah ni al alim Allah ni al hakim Allah ni tuana nga Allah ni fin tuana nga قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ننتي آدم أولياني كاراخوتي آدم أولياني كاراخوتي نماني okunati hadama njombare man o faba adama abinne fe kri akulle fe tal yani mutawassit ana kurendo fini na kan kinyan adam ureni kinyan wa yani adama njombare ne kara saudi arab kunu kunu saudi arab ku akulu ge fe tal koy marocain ku de tunisien ku mo ay saudi arab يقول له تل ده وفا ده مخرم غوكياني وفا ده مخرم غوكياني يعني ليس ببياد ولا سواد وهو فما ده ما الله فارم بالله فما ده من فرام فرام شو يوسف دي فرام فرام تخاندي كده تخاندي اما امامو من كده الله فارم لو فما ده مكوندا مو من كده امو franproyen mu manchu ikunde kenya tiba o fa ba da ma franproyen de agile khani agilo yenga tandu meso tanjike metra aya ko mi shire ke shororo metra tandu filwa harama tampile ba o fa ba da ma point o fa ba da ma gilo indi asige tandu meso sogone ni fili kunya ni metra donc tan ni sogone kenga metra ni manene tan jike metra na ga yafe aw ko ba de masigen ni kenya aframpre kemunte shin khante yo fa ba de ma Allah ma shin kana ken ko shin kana bare kan ne ni mu ku kuntu shin kana na so shin kana so ka fa ba de kenya shin khante yani adam nam qala allati ya adam yankin adamawo an bi'ihum bi asma'ihi ituindi itokoni ngaba mana malaika mi ko tuindi me tokoni ngaba ken mana fara an bi'ihum bi asma'ihi ituindi itokoni ngaba mana malaika mi ko tuindi me tokoni ngaba adamanati ya jibril sahibul wahyi wa hada israfil sahibul shur wa hada mikail صاحب الكلي صاحب الرزق والمطر وهذا ملك الموت قابض الأرواح وهذا مالك خازن النيران وهذا رضوان خازن الجنان
ada su to ko na bana su gollen ko malaika no ko men tikentu intimetu me o intimetu me keli mana faran ko mana filandi Allah to wa da malanga ambi bi asmaihim tege foni kube golnya nyoku kube anke nga andan ko rengar ni golnya tiya Allah di sutara ni jurmi malaika numure akida nga ambi uni bi asma'i haula ikratu ati yo fa da mada ambi bi asma'i to ni ko ni dam agana yiden mutu ati ke to ni al fas wal al qadum anda ginen mutu barama na ke to ni al qidru anda lebo mutu ati ke to ni al mudiyatu wala asikinu anda kafa mutu ati ke to ni asayfu anda golnya nyoke shura la tonko falamma ambawo bi asma'ihim lenga yani o faba adama agada malaika nun tuindi yani togoni kuwa kungo ko kubentu o faba na magadi tuindi yani qala allah ti malaika nanga allah ma aqul lakum kama ko kadanga inni nantinki allah a'lamu ghaiba as-samawati wal ard nkiani kampoto nyeri fimu gunte ado ni nyampoto nyeri fimu gunte nki allah ni kuntu hakuntu kafa ko to ni tuna adama fa ko kembe ke ta adama Allah de gida men fasi adama do malaika nu naka aji ganye ma ni ganye aji niya adam malaika nu ni nam wa alamu ma ala ti malaika ndanga nga fontu mene tubudu na kaga ke be bangandi kaga ti Allah danga yani atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nuqaddishu nusabbihu laka wa nuqaddisu kama ke ko kharaqina na bangandi ba alamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun ado kaga ke be mo ni nga khatumene kenni kan khaya kama ti inna allah la yakhluqu shay'an a'lama minna wala afdala minna kama ke nya ko ba o ma kuntum taktumun kama tin Allah to fofo takana agan tuin takanya kama tin to fofo takana agan poso kaya donc adama da ko so mama ko kenya ne Allah gadi nyamar ke tunanti nan chudi adama da donc yarani sumu na tena inshallah fo da ke barke ku